مرحبا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة في بنا تيفي. معكم شيف مريم. اليوم جبت لكم من غوسيت من الماليزي واسمها مكسيكان كوفي بانز، معناتها خبز القهوة المكسيكي. هو ديجا يجي اون بريوش خفيفة بزاف من الداخل، فوغي بالبور، ومن الفوق ان توبينغ بالقهوة، ان توبينغ كروستيون. qu'on va accompagner avec un frappuccino, mocha frappuccino بالكراميل et qu'on va décorer avec مكسرات من الفوق. نبداو بلي انغريديون pour la brioche. عندي 260 غرام تاع فارينه، 40 غرام تاع زبده كونطريه، سي تري امبورطون زبده كونطريه، 35 غرام تاع سكر سمول، حبه بيض، 5 غرام تاع خميره الخبز، شويه ملح، 60 غرام تاع حليب يكون دافي، 60 غرام تاع رايب ولا ياغورت ناتور، et des morceaux de beurre يكونوا 3 غرام à peu près le morceau باش نديروه للداخل. دونك هذا سي بور لو فوراج. لا كوش كروستيونت اللي تجي من الفوق فيها 35 غرام تاع فارينه، فيها شويه une petite pincée تاع كاكاو، 35 غرام تاع زبده توجور طريه، et 25 غرام تاع سكر، نص حبه بيض وشويه قهوه. دونك سوا قهوه نورمال ولا قهوه سريعه الذوبان. pour le frappuccino عندي كاس تاع كريمه، كاس تاع حليب، كاس تاع قهوه ولا زوج كيسان قهوه، ولا لا كونتيتي تاع القهوه تولي ليكم. اون فا لو سكري بالحليب المركز المحلى. انا خيط حليب مركز محلى، مي تقدروا ديروا السكر بيسكو تاع فرابوتشينو كراميل، دونك بيان سور لازم كراميل. وجبت معايا تاني شويه كابوتشينو، مي هذه سي اوبسيونيل، اون بو سون باسي. فوالا هذا مكان. دونك نبدا بلا بريباراسيون تاع لا بريوش. لا بريوش سهله، نحط كاع لي زانغريديون تاع لا بريوش كيف كيف ابار الزبده اي الملح. دونك سكر، خميره قلنا 5 غرام، الرايب ولا ياغورت ناتور، الحليب يكون دافي، حبه بيض، وشنو تاني قلنا الزبده والملح ابخي. دونك ديجا نخلطوا هاد لو بروميير ميلونج. نعاون العجينه نحبط لي كوتي تاع الفارينه اللي راهي في لي كوتي. فوالا نحبطها هكايا باسكو سي كونتيتي صغيره، دونك نعاون شويه الروبو. اسمو مولا نحط الزبده، لاباط هذه لازم تجي الاستيك، دونك فريمون خلوها يعني طولها وقتها في العجين، خلوها تتعجن، ما تتقلقوش عليها. دوكا نزيد الملح،
الوغ نتوما بيان سور في المنزل تخلوها تعجن بيان حتى تولي لكم بيان الاستيك. كي تولي الاستيك تخلوها تخمر، تغطوها في بابي بالبابي بلاستيك، فين بلاستيك، تخلوها تخمر في ان اندروا سيك ودافي. كي تخمر باش تقدروا ديروا باش تقدروا تفاصونيوها. انا بيان سور راني هنا في الاستوديو مش راح نخليها تخمر par manque de temps، mais نتوما في الدار il faut pas sauter هاد ليتاب، elle est très importante. دونك خليوها طيولها حقها، خليوها تخمر بيان. دونك انا نبدا ندير لو فاسوناج، نحط في لو بلان دو طرافاي لا فارين هكذا، ندير لي هادوما وجدت سنيوه فيها بابي سولفوريزي. ندير شويه زبده في يدي باش تسهل عليا باش نرفدها. تاخدوا اون بول تبلاطيوها هكا بهذه الطريقه، ديروا لها لو كاري تاع الزبده لداخل وتغلقوا عليها. كي تخلوا لها وقتها تجيكم سهله اكثر من هك. اذا لا بات حسيتوها شويه طريه زيدوا لها شويه لا فارين، يا با سوسي. وتحطوا هاد لا بريوش مالغري اسمها مكسيكان كوفي بانس كي فو دير خبز القهوه المكسيكي، مي لوريجين تاعها من ماليزي. دايوغ سي اون باتيسري ماليزيان، هي اللي غراس ا ال اللي ولات معروفه هاد لا باتيسري. ونصيبوها بزاف لي بي ازياتيك، منتشره بزاف. يا دي كاين محلات سبيسيال يبيعوا غير هاد لا بريوش، يعيطوا لها روتي بوي ولا بابا روتي. دونك نزيد اون تروازيام. فوالا ونخليهم يخمروا toujours dans un endroit sec et tiède. دوكا نبدا بلا بريباراسيون تاع لو توبينغ اللي راح يمد لها هذاك لو كروستيون اللي يجي من الفوق. دايوغ هو اللي يمد سادير هاد لو توبينغ هو اللي يرجع هاد لا بريوش اوريجينال. بور لو توبينغ هذا نسحق الزبده نضربها مع السكر، دونك نحط لا كونتيتي تاع الزبده، لو سكر، ونضربهم بالباتر، نطلعهم بالباتر. الوغ الزبده باش تخلط لكم بيان مع لو سكر سي امبورطون كو تكون طريه. ندير نص حبه بيض، دونك نخلطها. دونك ندي كميه قليله تاع حبه بيض، ما تخلوهاش تغلبكم تروح كامل. هاد لا كونتيتي تكفي. نزيد لا كونتيتي تاع الفارينه اللي زدت لها شويه كاكاو، مي فريمون اون بانسي دو كاكاو، سي جوست بور لا كولور، وشويه قهوه. هذا هو لو توبينغ راه واجد.
هذا واش فيه. بون دوكا جو ديباراس انsuite نديرو فوق لي بريوش. الوغ هادي سي بون. نجبد اون دوج، اون بوش ا دوي تكون هكا مدوره وصغيره، بو امبورط لا تاي، سي با امبورطون لا تاي. وعلاش لا تاي تاع لا دوي ني با امبورطون؟ باسكو دوكا راح نديروه لو توبينغ راح نديروه من الفوق راح يذوب، راح نستعملوا لا دوي جوست باش تعاوننا، مي سينون تقدروا ديروه بالمغرفه. الوغ هنايا انا لي بريوش تاعي راهم صغار، مي نتوما في الدار تكونوا خليتوهم يخمروا يكونوا دوبلاو دو فوليوم. جيبوا لا دوي لا بوش ا دوي تعمروها بهذا لو توبينغ اللي وجدناه à base de café et de beurre. Donc نعمر. La quantité تاع الكافي في لو توبينغ تولي لكم. فوالا دونك نبدا ندير بهذه الطريقه. ماشي امبورطون ديروه بارفي باسكو كيما قلت لكم راح يذوب، سي دو بور يفا فوندر في الفور هكذا. بون ما تحطوش حتى لتحت باسكو هو يذوب ويحبط عليه. اذا ما عندكمش هاد لادو ديرو كاريمون بالمغرفه. فوالا لي بريوش هادو دوك نديرهم يطيبوا ا 180 دوغري حتى يحمروا بيان من الفوق. بيان سور جبت معايا واجدين. مي قبل ما نجبد الواجده راح نوريكم كيفاش نديرو le frappuccino mocha caramel. هادو c'est bon. Pour le frappuccino نسحق le blender. Toujours نقو le plan de travail باش تجينا الخدمه سهله، c'est très important. OK, c'est bon. دونك لو بلندر نحط فيه بور لي زانغريديون تاع لي فرابوتشينو. من قبل ما قلت لكمش لي غلاصون مانيش حطيتهم باسكو راهم في الكونجيلاتور، لازم يكونوا بيان سور باردين. دونك نجيب كاع لي زانغريديون تاع لو فرابوتشينو. نحطهم كاع على ضربه هنايا. الحليب، لا كريم، انا درت حليب وكريمه، مي تقدروا تستغنوا على الكريمه ديروا كاع لا كونتيتي ديروها حليب. الحليب المركز المحلى قلت لكم تقدروا تبدلوه بال سكر، السكر عادي تو سامبلومون. لا كونتيتي تولي ليكم، دونك ديروا ذوقوا شحال تحبوها، سكري تحبوها ماشي سكري. اون بليس ما تنساوش بلي حنزيدوا الكراميل، دونك ما تكثروش من الحليب المركز المحلى. دونك نزيد الكراميل une bonne cuillère parce que c'est ça qui va donner le goût. C'est un frappuccino caramel. دونك لازم نديروا الكراميل. القهوه اذا تحبوها بزاف فور لو غو فور في القهوه ديروا بزاف. واش خص كابوتشينو هذه سي اوبسيونيل، تقدروا ما ديروهاش. دوكا نجبد من الكونجيلاتور لي غلاصون ونديرهم لداخل. دونك ندير ديريكتومون لو غلاصون داخل ونميكسي تو سا.
تقدروا تخلوا دي مورسو تاع كلاصون داخل ولا تقدروا ترحوه كامل. دونك نتوما كيما تحبوا. نفرغوه ديريكتومون هادية سي لو باباروتي كيطاب. دوكا نجيب اون دوي ونجيب لا شونتيي اللي راهي فريجيدير وجدتها، تقدروا تطلعوها ولا تشروها واجده، سي سا ريفيان ا فو. هاد لا بواسون هاديه كما ديروهاش، تقدروا ما ديروهاش لو كلاصون، تسخنوها وتشربوها سخونه. دونك ندير لا شونتيي نجيب لو شوكولا فوندو اللي ما ولاليش فوندو او عاود يبس، دونك نعاود ندوبو او بان ماري ولا في الميكرووند. دونك هادي سي لا ديكوراسيون تولي ليكم، تقدروا ديروا كراميل، تقدروا ديروا شوكولا، فريمون كيما تحبوا. فوالا لا توش فينال دوكا شويه مكسرات من الفوق. une autre touche finale pour la boisson. كما تشوفوا لا موس elle est vraiment magnifique. نديروا لها une باي. بهذا نكون كملنا الطبق تاع اليوم اللي هو عباره عن خبز بالقهوه مكسيكي، مي كما قلت لكم الاوريجين تاعو من ماليزي ماشي من المكسيك. Avec un mocha frappuccino caramel qu'on a décoré avec une crème chantilly. تقدروا كما قلت لكم ما ديرولوش الكلاصون، تسخنوه وتشربوه سخون، ça marche tout aussi bien. نديروا له ثاني لا شونتي من الفوق يجي هايل، مي ما جو بريفير بارد. دونك هذه تولي لكم. جيسبر تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، نتلاقاو في حلقات مقبله ان شاء الله. سلام.